السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى يا أصدقائي، أهلا ومرحبا بكم. أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى الجميل والإبداعي والاحترافي في برنامجنا المتميز مايكروسوفت باوربوينت. تكرما يا أصدقاء، قبل ما نبدأ بهذا اللقاء، سبحان الله، هي وقعت بعض الأبيات وراء تصفح الفيسبوك، فكانت الأبيات غاية بالجمالية، وأنا اليوم راح أقدم لحضرتكم شخص جميل للغاية، مؤلف في الفقه الإسلامي للمذاهب الأربعة. فسبحان الله وددت أن أقدم لكم هذه الأبيات وأستعرض لكم القناة مختصة والخاصة بصديقنا الجديد الدكتور ياسر، ونبدأ في لقائنا مباشرة. فلو تكرمتم التركيز قدر الإمكان بهذه اللحظات، وأنا محتاج من حضراتكم تشاركوني بالآراء لمعرفة من هو قائل هذه الأبيات. يقول القائل: ما كل رأس فيه تسكن فائدة إلا لحلاق يقص زوائده، مثل الذي عند الشدائد لا يرى وتراه فورا إن وضعت المائدة. استوقفتني جمال الأبيات بصراحة، وحبيت أني أقرأها لحضراتكم. طبعا أصدقائي الكرام، الشيخ الدكتور ياسر نجار الدمياطي من مصر، طبعا دكتور تعرفت عليه حديثا، راسلني عبر القناة وما شاء الله على الدكتور، فحبيت أني أنا بعد ما اطلعت على قناته الجميلة ولاحظت أنه فعلا شيء أو من المحتوى يلي نحن أمس ما نكون بالحاجة إلى دعمه، لأنه هو أي حد فينا من المسلمين هو محتاج هذه الأمور في علوم الدين والفقه بالخصوص. طبعا لو دخلتم إلى اللمحة رح تشوف بالوصف، هو الدكتور كاتب وصف كامل عنه، حتى أنه هو كاتب أنه مؤلف موسوعة الفقه على المذاهب الأربعة في 20 مجلد. هذا السطر بصراحة خلاني أني أنجذب للدكتور بشكل غريب، وقلت لها تكرما لو تسمح لي أنا أقدم هذا المحتوى وهذه القناة، وأتشرف بأني أنا أساهم قدر الإمكان بنشر هذه القناة ضمن روادنا في قناة عالمكم. فأي حد فينا محتاج منا هذه العلوم في ديننا الإسلامي، فتكرما دعم الدكتور ومتابعة الدكتور وحضور هذه الندوات والحلقات الجميلة لحتى نستفاد بالعموم كلياتنا. واللي عنده أي استفسارات واللي عنده أي أسئلة بأي خصوص ضمن هذه الشروحات بإمكانه يكتب في التعليقات، والدكتور رح يرد عليكم إن شاء الله. فرابط قناة الدكتور ياسر النجار الدمياطي رح تكون موجودة بوصف الفيديو، ولا تخجلونا يا أهل الفزعة تكرما، وعدنا الدكتور بالدعم، فتكرما تشتركوا بالقناة وتتابعوا المحتوى وتستفادوا، وأيضا تعملوا مشاركة أيضا لهذا المحتوى في هذا الزمن يلي قل في تداول الفيديوهات القيمة والمحتوى القيم. بصراحة ما راح أتكلم عن المحتوى الهابط، فكلكم تعلمون المحتوى المقدم على منصات التيك توك واليوتيوب والمشهور عالميا والمشهور عربيا وأكثر مشاهدات وما شابه ذلك. فما رح نتكلم، كل حد فيكم بيعلم علم اليقين جودة المحتوى المطروح تمام لأي مستوى هو واصل له. فتكرما واقع علينا الدعم فعلا لمحتوى يحتاجه كل حد فينا. وأعتذر عن الإطالة بالمقدمة، لكن شعرت بشيء من المسؤولية أمام أصدقائي، أمامكم أنتم، أمام الدكتور، أمام الناس اللي مو قادرة تحصل على تعاليم في الفقه الإسلامي. فممكن نحن نساهم في رفع شأن هذه القناة وإيصالها إلى كل حد هو محتاجه. وألف شكر لكم لحسن استماعكم بهذه المقدمة، ويلا حتى نبدأ بلقاء متميز في صناعة المحتوى الاحترافي في برنامج باوربوينت. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مرة تانية، وأتشكركم جميعا لاستماعكم لمقدمة هذا اللقاء. وبصراحة اليوم يعني كان في مهارة جديدة كنت مجهزها من فترة أني أعرضها على حضراتكم، بس ما كنت عم بلاقي الوسيلة اللي أقدم فيها
هذه المهارة. فاليوم في درس جميل أو تطبيق جميل، تمام، رح نطبقها على صورة أو على كيفية إظهار الصورة بأفضل طريقة احترافية لأي صورة أنت رح تستخدمها في عروض تقديمية. ممكن أنك تستخدم هذه التقنية بعرض الصوريات بشكل جدا رائع، بحيث أنه هو يرفع نسبة التركيز من المتابعين لعروضك التقديمية، تمام، ويشد الانتباه بطريقة عرض جميلة في باوربوينت لعرض الصور بالخصوص. خلنا نتوجه إلى insert بداية ونقوم بإدراج الصورة. وأنا كنت محضر صورتي الشخصية. خلينا ننتقل إلى الداونلود. وين الداونلود؟ هذه داونلود، هذه الديلجرام، هذه الصورة، تمام. هذه الصورة الآن رح أفترض أن هي صورة رح نستخدمها في السلايدات أو في بروفايل تعريفي أو ما شابه ذلك، ولكن أنا بدي أعرضها بطريقة جميلة، بطريقة جديدة. هذا اللي عم بحاول أني أنا أوصله لحضراتكم. طيب، رح نطلع عن موضوع الباوربوينت شوي ونتوجه إلى موقع الفري بيك. رح نستخدم هذه الفرش، تمام، في تصميمنا لهذا اليوم. طبعا هذه الفرش بإمكانك أنك أنت تستند على آلية البحث. طبعا أنا ترجمت لكم إياها، تمام، هي ضربة الطلاء، هي الفرشات ضربة الطلاء، تمام. فيك تأخذ هذا المسمى وتتوجه إلى الفري بيك وتبحث عنها ويعطيك أشكال عديدة. يعني أنا اليوم رح أشتغل على هذا النموذج، وهذا هو النموذج ورح يكون موجود في صندوق الوصف. لكن أنت إذا حبيت تأخذ أي أشكال تانية عن الفرش، أو هو اللي سمعنا إياه هون، شو سمعنا إياها؟ ضربة الطلاء، فيك تستخدم البحث بنفس المسمى باللغة الإنجليزية وتشوف العديد والعديد والعديد من الأشكال اللي ممكن تساعدك لأي فكرة أنت حابب تشتغل عليها. تمام، كلام جميل. إذا نحن رح نشتغل أول شيء على هذه الأشكال. فبعد ما نصل إلى أي صورة نحن نحب نشتغل عليها، نضغط على مفتاح داونلود وبختار فري داونلود، ونقوم بتحميل هذه الصورة إلى الديسكتوب وأنقر على مفتاح سيف. كلام جميل. طبعا الملف مضغوط، أعطاني إياه الموقع. رح نقوم بفك الضغط، هذا هو. رح ننقر باليمين ونعمل فك ضغط عن المجلد، تمام، لنشوف شو المتاح معنا. خلينا نعمل تكبير للمصغرات، تمام. بنلاحظ عندي ملفين، يعني ملفات تعليمات، وعندي ملف صورة JPG، وعندي ملف EBS، يعني هو ملف إليستريتور ما راح يشتغل معنا أي برنامج. طيب أنا كيف راح أشتغل ضمن الباوربوينت؟ طيب الآن نحن لو أخذنا الصورة إلى باوربوينت راح نشوف فيها بعض المشاكل. المشكلة الأولى هو موضوع اللون الأبيض اللي إجانا والصورة غير مفرغة. بتقول لي أستاذ ما في عنا مشكلة، نحن نتوجه إلى الكلر، وفي عندي هون اسمه تعيين اللون الشفاف. يعني أنا هو شافط الألوان أو أداة إزالة اللون ما برغب بوجوده في صورة، فبنقر عليه وبحدد اللون الأبيض فيتم إزالته، بيكون حصلت على أشكال مفرغة. وعندي أيضا ميزة إضافية أنه في عندي شيء اسمه جروب، إني أنا بحسن بقطع الأشكال اللي أنا ماني محتاجة وأبقي مثلا على شكل واحد فقط، تمام، الموضوع ولا أجمل من هيك. طيب لحد الآن كلام جميل. طبعا أنا راح أقول لك الآن أمر، خلنا نكبر شوي، تمام. لاحظ الآن، خليني أضع الصورة هون، معلش ولو شوهت صورتي، لكن بعد شوي راح تكون في لها تأثير جميل إن شاء الله. لاحظ الآن أنا راح أحدد الصورة الأولى، أضغط مفتاح الكنترول أو الشيفت وبحدد الشكل الثاني. بتوجه إلى فورمات، ما عندي فورمات الخاصة بالأشكال، ما عندي غير فورمات هي خاصة بالصور، وبجي ببحث عن موضوع دمج الأشكال ما بلاقيها. بمعنى خلني أحط الشكل على طرف، بمعنى أنا لو توجهت إلى insert وأخذنا شكل وليكن أي شكل، تمام، وأخذنا الشكل بهذا المكان، لو ضغطت على الصورة ضغطت مفتاح الشيفت وحددت الشكل، ظهرت عندي قائمة فورمات، وعندي هون دمج الأشكال. هذه هي دمج الأشكال، وعندي التقاطع، ممتاز. بحسن بدمج الصور، بعمل تجزئة، بعمل طرح، نعمل اللي نحن محتاجينه من خلال دمج صورة مع الشكل. طيب ليش لكان أنا ما تم الدمج ما بين هذا الشكل وهي الصورة؟ قال لأن البرنامج تم اعتبار هذا الشكل على أنه صورة، ونحن فعلا لما فكينا الضغط هون هو شو أعطاني؟ عبارة عن صورة JPG. فوقعنا في مأزق ولا يمكن استخدام هذه الأشكال. فمهارة اليوم هي اللي حنسلط عليها الضوء، فلو تكرمتوا من التركيز لحتى تاخذوا مني المهارة بشكل كامل. راح نرجع إلى متصفح الجوجل، وبرجع إلى محرك البحث جوجل، وبكتب في خانة البحث PNG
to SVG converter، يعني تحويل ملفات الصور إلى ملفات SVG قابلة للتعديل، وكلمة converter يعني محول. فبيعطيك بعض النتائج. أنا رح أترككم في صندوق الوصف هذا الرابط، هذا الموقع جميل جدا، أونلاين فري. لاحظ أونلاين فري عبارة عن converter PNG to SVG. خلنا نختاره مباشرة. نختار الملف باللغة العربية، رح ننقر عليه ونحدد الملف الموجود، يمكن هون بالمجلد. هذا هو، نكبر. تمام، هذه الصورة رح نقوم بتحميلها إلى الموقع. تمام، بس إذا انتهينا موضوع التحميل أضغط المفتاح تحويل أو الكونفرتر إذا كان ظهر عندكم باللغة الإنجليزية. طبعا عم بيتم الآن المعالجة وتحويل الصورة من الجي بي جي أو البي إن جي بأي صيغة كانت عندك إلى اس في جي. لاحظ الآن بس اللي انتهى وأعطاك اس في جي. هذا هو الحجم 297 كيلو بايت فقط لا غير. أنقر على مفتاح التنزيل لحتى نحن نقوم بتنزيل الصورة، وخلنا نضيفها بنفس المجلد وأنقر على المفتاح سيف. كلام جميل لحد الآن. نرجع على مجلدنا، رح نشوف انه في عندي ملف بصيغة SVG وهو الصورة. الآن لاحظ الفائدة اللي نحصل عليها. خلني اختار شريحة جديدة ونحطها بالأول هون. تمام، وخلنا نختار ملف SVG اللي قمنا نحن بتحويل الشكل الجي بي جي من صورة إلى SVG، ونشوف الفوائد يلي حصلنا عليها. رح انقر واسحب او من ادرار الصورة نفس المبدأ، ما عندك اي مشكلة بكل الاحوال. رح احدد على الشكل، انقر باليمين، لاحظ، وبجي بختار جروب وبختار ان جروب او فك التجميع. وفي عندي امر جميل جدا موجود مباشرة اسمه convert to shape، يعني حول هذه الصورة الى شكل. ونحن بنعرف او شفنا قبل شوي يتم تفعيل ميزة الدمج بين الصور والاشكال فقط لا غير. فهذه صور يجب تحميلها او تحويلها عفوا الى اشكال، ففقط هي ملفات الاس في جي التي يمكن تحويلها الى اشكال لحتى يتم استخدامها في عمليات الدمج مع الصوريات او الاشكال الاخرى. هذا هو لب الموضوع في مهارة اليوم. خلني اختار convert to shape او انك تعمل ان جروب، هو رح يقول لك يجب التحويل الى شيب، فبنقول له يس. كلام جميل للغاية. الان نحن لو فكينا الضغط مرة تانية رح ينفرطوا معنا اجزاء جدا صغيرة. انا محتاج اختار هذا جزء لحال كامل او هذا جزء لحال كامل. لاحظ الان صار فيني اشتغل على كل جزء على حدة. جميل جدا لحد الان يا اصدقائي. الفكرة بالموضوع الان رح اقوم بتكرير الصورة او بالشريحة أكثر من مرة. يعني راح اختار ديبليكيت سلايد مرتين، 3، 4. أنت بتختار حسب ما تشاء، حسب موضوع الصورة يلي عندك. تمام، صار في عندي هون أعتقد 7. تمام، 6 وهذه 7. تمام، خلنا الآن نرجع إلى الشريحة الرئيسية وبجي بختار أحد أو بحدد أحد الأشكال. أختار كنترول+C يعني نسخ، وبجي إلى الصورة الأولى وبعمل لصق. كلام جميل. رح ناخذ التفاف بحيث نحن نوضع الشكل او نترك الشكل موجود بمكان معين. تمام، وليكن على سبيل المثال نكبرها شوي يكون معي مثلا تمام بهذا المكان. الان راح احدد الصورة. لاحظ معي الان بضغط مفتاح الكنترول او الشيفت وبحدد الشكل. ظهرت معي فورمات وظهرت معي دمج الاشكال. راح نختار منها التقاطع، فبيكون نحن حصلنا الآن على تعبئة جميلة للشكل بجزء من الصورة. كلام جميل للغاية لحد الآن. بترك الشريحة مثل ما هي وبرجع بختار شكل تاني، وليكن مثلا نحن رح نجرب اليوم أكثر من شكل. تمام، برجع للشريحة الثانية بختار كنترول+V وبرجع بعمل التفاف. طبعا نحن الصورة أخذناها بالأول هي نازلة هيك، خلينا نعملها الآن بالعكس. عفوا، وين صار الدوران؟ هذا هو الدوران بالعكس. تمام، وليكن بهذا الشكل. تمام، راح اضغط على الصورة، اضغط مفتاح الكنترول وبحدد على الشكل من فورمات، من دمج، بنختار تقاطع. ممتاز. الجزء اللي ظهر معي بختار منه كنترول+X وبرجع الشريحة الأولى وبختار كنترول+V. لاحظوا الآن الدمج بين الشكلين أعطاني بنفس الأماكن ظهور للصورة بطريقة مبتكرة واحترافية وجميلة للغاية. خلنا نختار شكل ثالث. الله أكبر الله أكبر. وبرجع إلى الصورة أو إلى شريحة جديدة وبختار التفاف لقلم. طبعا احنا أخذنا الجزء الأول يكون نازل بنزول لليسار ومن ثم لليمين، وهذه راح تكون معنا لليسار. تمام، يكون معنا بهذا الشكل
وبسحب الصورة عندي اياها مثلا لهون. تمام. طيب برجع بحدد الصورة، بضغط كنترول وبحدد الشكل، بتوجه الى فورمات وبختار تقاطع وبختار كنترول زائد اكس وبرجع لهون كنترول زائد في. ممتاز للغاية. برجع بختار احد الاشكال وليكن هذا الشكل، بختار كنترول زائد سي وبجي لهون بختار كنترول زائد في. الان رح نعمل عملية عكسية. تمام. يعني رح يكون عندي من اليسار. تمام. وبحاول تقريبا وانا بطلع على الصورة هون انا وين وصلت بدمج الاجزاء من الصورة، انا وين وصلت تقريبا، وبحاول اقتطع نفس المساحات. طيب بحدد الصورة، بضغط مفتاح الشيفت وبحدد الشكل من فورمات من دمج، بختار التقاطع وبختار كنترول زائد اكس وبجي الى صورتنا الرئيسية وبختار كنترول زائد في. طيب هدول الشرائح خلينا الان نعمل لهم ديليت. تمام. برجع لهون بختار شكل ثالث وليكن كنترول زائد سي وبجي لهون بختار كنترول زائد في. وصلنا الى منطقة جميلة. خلينا نعمل مثلا بهذا الشكل. اعتقد هذه المنطقة او هون تحت المايك. جميل. تمام. اخذ هذا الجزء، بضغط على الصورة، اضغط مفتاح الشيفت وبحدد الشكل، وبنفس الطريقة بنختار شو؟ نختار التقاطع كنترول زائد اكس وبجي كنترول زائد في. ممتاز. اجت مكانها. صفى عندي هذا الجزء. خلينا نحن نختار تغطية له وانتهينا من، يعني انا ما راح اكتر معكم كتير، اعطيكم فقط الموضوع المهارة. طيب الان خلني اختار مثلا هذا الشكل وكنترول زائد سي وبجي لهون كنترول زائد في. تمام. وخلنا نعمل التفاف وليكن بهذا الشكل. تمام. اعتقد الموضوع تحت الكتف. جميل. مثلا يكون معنا مثلا بهذا المكان. طيب نفس الطريقة بعد تحديد بتوجه الى فورمات وبنختار تقاطع وكنترول زائد اكس وبجي لهون كنترول زائد في. طيب انا راح احذف كل الشرائح البقية. طبعا الموضوع يحتاج الى معالجة اكثر من هالشكل لتطلع معنا الصورة بافضل جمالية. تمام. انا بختار المواضع بعشوائية. تمام. طيب فلهيك هذا الشكل ما ضليت انا محتاجه، بقوم بحذفه طبعا الشريحة الاولى، وراح انقر باليمين وبتوجه الى فورمات باك جراوند وبختار من لون التعبئة أداة قطرة الألوان وبختار أي لون مناسب لك من الخلفية لحتى يكونوا بنفس الصورة، وليكن خلني أختار على سبيل المثال هذا اللون. تمام. فلاحظ الانطباع الجميل لعرض الصورة بدرجاتها بهذا الشكل. الآن رح نعمل بعض الانيميشن للأجزاء الصورة، فبنتوجه إلى قائمة الانيميشن ومنفعل جزء الحركة ومسكر تنسيق الخلفية. طبعا اول شكل عندنا اياه، هذا هو اول شكل عندنا اياه كنترول زد، هذا هو اول شكل ظهر معنا. بجي بنختار على سبيل المثال وايب. تمام. وبختار يكون عندي ظهور مثلا من الاعلى. تمام. خلي يكون مثلا بعد السابق والمدة 25. بجي بختار الصورة الثانية، هذه هي الصورة الثانية بس اتأكد منها، وبختار نفس التأثير وخلي يكون معي مثلا من اليسار. ايضا بختار يكون عندي بعد السابق ويكون عندي ب 25 كسرعة. الصورة رقم 3 وليكن هذه الصورة او هذا الجزء. تمام. كمان برجع بختار الوايد، وايضا بختار يكون عندي مثلا من اليسار او من الاعلى. تمام. وبختار يكون عندي بعد السابق. تمام. طيب شو صفى عنا كمان؟ عندي هون جزء من الصورة. تمام. بختار ايضا شو كنا عم نختار؟ وايب عفوا. ايضا بختار يكون عندي من الاعلى. وين الاعلى؟ هذا الاعلى. وايضا بختار يكون عندي بعد السابق. بنفس الطريقة بنشتغل كل الصوريات او كل اجزاء الصوريات. محتاج شوية تركيز بصراحة بعد السابق، وانا يبدو اني شردت شوي فسامحوني. تمام. ما بعرف اذا كان بقي عنا اي شيء. خلينا نشغل وبنشوف طريقة العرض كيف راح تكون. في عنا هذا الجزء، هذا الجزء على ما اعتقد. طيب اذا ممكن موضوع جزء التحديد يساعدنا، فلو توجهنا الى فورمات وفعلنا سيلكشن بان، في عندك امكانية الاخفاء لاي اجزاء، يعني انت جهزت لهم تأثيرات بامكانك انك تقوم باخفائهم. تمام. هذا الجزء عندي، هذا الجزء اعتقد هذا هو يلي نحن ما عملنا له تأثير. تمام. طيب هذا له تأثير، نخفيه الآن
هذا له تأثير بنخفيه، هذا له تأثير بنخفيه. طيب في عندي أيضا هذا ما له تأثير وهذا له تأثير بنخفيه. هذا هو الجزء المتبقي فقط لا غير، يعني وصلنا له. وهي بيكون علمناكم طريقة كيف نحن نحصل على هذه الأجزاء من خلال قائمة السلكشن مباشرة أو قائمة التحديد. طيب نختار كمان الويب وخلي يكون عندي إياه بعد السابق، وأيضا خلي يكون عندي إياه مثلا من الأعلم تماما. طيب وبنزل المدة الزمنية إلى 25. الآن راح أعطي شو أول يعني إظهار الكل، ومنشغل العرض كيف راح يصير معنا بهيدي الجمالية يا أصدقاء. فأنت لو بطأت الحركة شوي ممكن تظهر لك بطريقة أجمل من هيك. يعني نحن لو حددنا الكل الآن من هون الكل وعملنا عملية ضبط وليكن إلى 50 مثلا وشغلنا العرض كامل، فرح يكون في شيء جميل لعرض الأشكال أو أجزاء الصورة بالعموم. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم يعني شيء أو ميزة إضافية من خلال تحويل أي صورة PNG إلى صورة قابلة للتعديل ودمجها لحتى نحسن نطلع من خلالها مخرج جميل بعرض الصوريات ضمن مشاريعنا في برنامج باوربوينت. فتكرما لا تنسونا من التفاعل ولا تنسونا من الدعم. تجزوا عنا كل خير وألقاكم على خير. ولا تنسوا معي مسابقتنا من هو قائل الأبيات يلي ذكرتها في بداية لقائي معكم اليوم. واترككم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.